أهلا وسهلا بكم في برنامج الشخرة بجنيه. النهاردة يا جماعة أول حلقة عن تخلف الشعب المصري لما بتركب تاكسي في بلاد العالم كلها، تروح المشوار بتاعك، تطلب التاكسي يجيلك، تروح مشوارك ويحاسبك على المشوار ويشغل العداد. عندنا في المحروسة حاجة تانية، انت توقف التاكسي وتقول له انا رايح الحتة الفلانية، وهو يرضى او ما يرضاش. يعني المفروض تسأل صاحب التاكسي انت رايح فين وانا اروح معاك. ركبت التاكسي ورحت مشوارك، يجي الحساب، وما ادرك ما الحساب. مفيش عداد، مفيش اي حاجة، وصاحب التاكسي عايز تمن العربية حق المشوار. اديته 100 جنيه، يقولك اخد كام؟ اخد كام يا عرس؟ يعني ايه اخد كام يا عرس؟ ما تاخد حقك وتديني حق. يقولك عايز باقي كام؟ اخد كام؟ انا ركبت تاكسي مرة اديته 100 جنيه، قال لي اخد كام؟ قلت له خد 2 جنيه. ينفع؟ ما ينفعش. تخلف ازلي هنعيش فيه وهنفضل فيه لغاية الممات.